بسم الله الرحمن الرحيم. نكمل سلسلة محاضرات مادة الأوبراتيف دنتستري. اليوم راح نتكلم على موضوع الكومبلكس amalgam restoration. أخذنا types of the cavity preparation بالنسبة للأمالجام restoration. أخذنا السمبل، أخذنا الكومباوند cavity. اليوم راح نتحدث على الكومبلكس amalgam cavity and complex amalgam restoration. Complex posterior amalgam restoration should be considered when the large amalgam of the tooth structure are missing. إذا عندي كمية كبيرة من tooth structure مفقودة بسبب معين، بسبب إنه أكو كيريز أو بسبب fracture أو attrition، يؤدي إلى أنه نفقد كمية واسعة من التوث ستراكشر، وهذا راح يؤدي أنه يقلل لي resistance form ويقلل لي retention form. الانديكيشن الثاني أو السبب الثاني أنه when one or more cusp need capping، بمعنى احنا قلنا حسب ال principle of the cavity preparation إذا أريد أسوي الكافيتي لازم يكون ال width of the cavity 1/3 1/4 من ال intercuspal distance. إذا زاد ال width of the cavity عن هاي الكمية فراح يصير عندي cusp weakening، ضعف بالكسب مالتي، بما أنه الكسب هي أكثر منطقة بالتوث عليها high force and high stress of the mastication، تتعرض إلى ضغط عالي وما يؤدي إلى الفراكشر. راح نسوي شيء نسميه كابينج. الكابينج بمعنى تغطية، يعني ال weak cusp should be removed and capping. لازم نسوي لها ريموت من الكافيتي مالتي وبعدين نسوي لها كابينج، تغطية بالريستوريشن مالتي، سواء كانت بالأمالجام أو بالكومبوزيت. And when increase resistance and retention form are needed. للأسباب اللي ذكرناها إنه عندي large amount of the tooth structure missing. السبب الثاني إنه عندي واحد أو أكثر من cusp need capping بسبب إنه weak cusp. فهاي الحالة راح أحتاج إلى أنه أزيد retention and resistance بالطرق اللي راح نتطرق لها بمحاضرتنا التالية. هنا عندي هاي صورة تبين لي الكومبلكس amalgam restoration. مثل ما قلنا انه عندي large tooth او high amount of the tooth structure missing، او انه واحد من الكسب او اكثر من كسب should be removed، بانه بسبب انه هاي الكسبات راح تكون weak، ولذلك نسوي لها remove and capping. الكابينج مثل ما ذكرنا هي تغطية الكسب بالفاينل restoration. indication of the complex amalgam restoration تنطيني control restoration بالتيث اللي تكون questionable bulb and periodontal prognosis، بمعنى أنه حالة البلب أو حالة البريودنتال prognosis تكون بمعنى أنه مشكوك بحالة البلب البريودنتال prognosis. النقطة الثانية control restoration in teeth with acute and severe caries، حالة الأسنان اللي بها هاي severe caries أو acute caries بالبيشنت اللي عندهم نسبة تسوس عالية. أيضا استفاد من complex cavity restoration حتى ينطيني control restoration مالتي. أيضا الانديكيشن الثالث هو definitive final restoration أو foundation.
ينطيني كنتائج أفضل للفاينل restoration. contraindication of complex amalgam restoration نقطتين. الأولى if the patient has significant occlusal problem، بمعنى إذا عندي occlusal problem مشاكل بالإطباق significant واضحة، هذا البيشنت راح يكون contraindicated لأنه أسوي له complex cavity restoration. ليش؟ لأنه البيشنت راح يتعرض إلى high stress high occlusal force، والcomplex cavity restoration راح يكون حجم الريستوريشن مالتي عالي large، راح يسلط عليها ضغط قوي وما يؤدي إلى الفراكشر بالريستوريشن. الكونترانديكيشن الثانية إنه إذا ال area to be restored is aesthetically important for the patient، بمعنى إنه إذا عندي المنطقة اللي صاير بها fracture، المنطقة اللي بها high caries، هي aesthetically important للبيشنت مالتي. المريض مالتي مثلا عنده fracture بالأبر 5 أو بالأبر 4 بالبوكال كاسب وبالسمايل أو أثناء الحديث يبين عندي الأبر 4. بهاي الحالة ما أقدر أسوي له complex amalgam restoration، لازم أقدر أسوي له فد aesthetic filling composite أو أسوي له ceramic crown أو porcelain crown. resistance and retention form. احنا ذكرنا بالprinciple of cavity preparation انه عندي resistance و retention form من النقاط اللي لازم أركز عليها بالcavity preparation. أخذنا عدة نقاط من ضمنها أنه weak tooth structure must be removed. retention form depend on the amount of the tooth structure، بمعنى أنه إذا عندي أنا tooth structure كافي راح ينطيني retention للفاينل restoration للأمالجم مالتي بصورة كافية. more tooth loose more secondary retention is required، بمعنى أنه إذا أنا عندي tooth structure missing أو loosed بسبب caries بسبب الفراكشر يكون more، لذلك أنا أحتاج فد means فد وسائط ثانية تنطيني الريتنشن الكافي. إذا عندي tooth normal، إذا الكافيتي مالتي simple، إذا الكافيتي مالتي compound، tooth structure كافي، وولات كافية، أوكي no problem، راح تنطيني الريتنشن الكافي، راح اعتمد على الوولز and tooth structure ينطيني الريتنشن الكافي. لكن إذا التو tooth structure missing عالي، بهاي الحالة أحتاج السكندري retention means اللي هم البن، السلوتس and البوندينج. هنا الصور توضح لي عملية الكابينج كاسب أو الكاسب كابينج with amalgam. قلنا احنا إذا width of the cavity أكثر من 1/4 من intercuspal distance، هنا راح يؤدي إلى أنه الكاسب راح تكون weak. قلنا الكاسب إذا تكون weak شو نسوي له؟ should be removed. and كابينج بيمن بالأمالجام restoration. هنا الصور توضح لي عملية الكابينج انه ان الكاسب كلها نسوي لها removed اكثر من 2 ملم. secondary retention means عندي اقسام من secondary retention means اللي راح نتطرق له، والمهم هو البن. عندي ايضا curves and lock السلوت and pin. الدنتال بين when cross destruction بين بالtooth structure
extra retention means are needed including bin. واحدة من extra retention means هي البن indicated and indicated بحالات اللي هي قلنا where there has been excessive أو large loss of the tooth structure or the tooth substance and there is insufficient mechanical retention remaining to retain restorative material in the cavity. بمعنى اللي شرحنا انه اذا ما عندي tooth structure كافي يسوي لي enough mechanical retention للفاينل restoration راح ألجأ للsecondary retention means اللي هم البن. And when there is excessive loss of the tooth structure أيضا راح ألجأ للبن. النقطة الثانية when single cusp أو more than single cusp is missing اللي قلنا إنه بعض الأحيان الكسب تصير weak نسوي لها كابينج نضطر إنه نسوي لها كابينج. بهاي الحالة أيضا أحتاج للبن. إذا الانديكيشن مال البن إذا عندي excessive أو more loss of the tooth structure أو عندي single cusp أو more than single cusp is missing. هنا الصور أيضا توضح لي ال types of the secondary means أو secondary tension means اللي هي slot curves. أيضا عندي البن. البن retained amalgam restoration. شنو ال advantage and disadvantage؟ ال advantage conservation of the tooth structure, the appointment time, resistance and retention, form and economic. Disadvantage of pen dental microfracture, micro leakage, secondary decrease the strength of amalgam. نيجي للادفانتج. الادفانتج first conservation of the tooth structure. conservation يعني يحافظ على التوث structure. the preparation of the pin hole من نريد نخلي البن راح نسوي holes للبن. هاي الهولز البريبريشن مالتها يكون more conservative than slots and lock retention. أكثر تحفظي إنه يحافظ لي على التوث structure أكثر بالنسبة للأنواع البقية. البن retained amalgam more conservative than preparation for the cast restoration. أيضا إنه إذا أنا أسوي بن أخلي بن وبعدين أخلي final restoration أفضل أو more conservative من إنه أنا أحضر التوث للكاست restoration أو للكراون إنه أسوي له preparation وبعدين أغلفه بكراون. البن لا يكون more conservative. الابوينتمنت تايم مالتي one visit أقدر أكمل كل الفولنج مالتي عكس الكراون أحتاج إلى 2 visit أو أكثر. resistance and retention form might be significant increased. إذا أخلي البن راح أزيد resistance form وراح أزيد أيضا retention form. الإيكونوميك مقارنة بالكاست restoration الأمالجام restoration راح تكون inexpensive procedure. disadvantage first disadvantage dental microfracture drilling للبن holes and placing the bin يسوي لي crack أو يسوي لي graze line مثل الخطوط أو الفطور أو الفراكتشر بالدنتين بسبب إنه يصير internal أو interval stress بالدنتين. المايكرو ليكيج الديسادفانتج الثانية اللي هي around تكون around all type of the pen. مع ذلك إنه المايكرو ليكيج no greater than that occur the interface of restoration materials on the cavity wall.
The disadvantage الثالثة degrees of the strength of the amalgam bin does not reinforce the amalgam and therefore don't increase its strength and tensile strength degrees. بمعنى أنه البن ما راح يسوي لي reinforcement، ما راح يقوي لي الأملجم، مجرد يسوي لي retention للأملجم. البن retention increase the risk of perforation للبلب مالتي، في بعض الأحيان يصير ثقب أثناء عملية الانسيرشن of the bin، أو للإكسترنال tooth surface أيضا يصير perforation. هنا صورة توضح لي عملية perforation of the bin when بالexternal tooth surface. Types of the bin. عندي 3 types of the bin: self-threading bin, friction locked bin، وعندي cemented bin. الفيرست تايب self-threading bin اللي هو يكون most uses bin diameter of the prepared bin holes is smaller than diameter of the bin. بمعنى أنه الهولز اللي أنا أسويها وأحضرها حتى أسوي insertion للبن بداخل هاي الهولز لازم تكون شنو؟ تكون أصغر بالديامتر من البن نفسه. هذا حتى شنو؟ حتى اعتمد على الالاستيسيتي مال الدنتين ويصير insertion للبن فينطيني يكون البن more retentive. 3 to 6 times more retentive than cemented bin. لو قارنا هذا البن ويا بقية الأنواع راح يكون هو المور retentive. البروبلم ويا هذا البن انه خلال عملية السكروينج is that stress inside the dentine make it more prone to the fracture and micro leakage around the bin later on. إذن self-threading bin اللي هو راح يكون most uses more retentive bin، الديامتر مالته أكبر من الديامتر مال الهولز. التايب 2 friction locked bin، البن هولز تكون أيضا أصغر من الديامتر of the bin، إنه ب25 بالألف تكون أصغر. أيضا هو 2 إلى 3 more retentive than cemented bin. البارت اللي يكون insertion للدنتين 3 مليمات، والبارت اللي يكون embedded أو covered by amalgam يكون 3 مليمات. تايب 3 اللي هو cemented bin، من اسمه cemented bin إذا أنا أحتاج إلى السمنت هذا هو اللي راح يسوي لي retention لهذا البن داخل الدنتين. الهول that we made is large than size of the bin، بما أنه أحتاج السمنت أو هو مصمم أنه أسوي له cementation حتى أثبته داخل الهولز. إذن الهولز مالته راح تكون الديامتر مالته راح يكون أكبر من الديامتر مال البن، وهي عكس الأنواع الأولى اللي ذكرناها. هنا راح يكون الهولز أكبر. الريتنشن تكون أقل من السيلف ريتنج and friction locked bin. هنا كمقارنة بين ال 3 types: self threading, fractional lock and cemented bin. Factor affecting retention of the bin and the dentine and amalgam. عندي عدة أنواع أو فاكتورات تحدد لي على retention of the bin. واحدة من هالتايبس. شنو التايب مال البن مالتي؟ مثلا عندي self threading bin راح يكون more retentive، يجبر على fractional
fraction locked bin راح يكون أيضا retention مالته أعلى. بعدين الcemented اللي هو أقل retention. السيرفيس characterized مالتي شنو؟ هل البن مالتي smooth أو serrated؟ كل ما يكون البن serrated بن راح يكون more resistance and more retentive than smooth bin. الأورينتيشن عملية الانسيرشن مالتي للبن شنو؟ أورينتيشن هل هو vertical orientation؟ هل هو horizontal orientation؟ أيضا النمبر of the bin كل ما يزداد عند retention. الدياميتر أيضا كل ما يزداد عند retention. والنقطة الرابعة هي الاكستنشن into dentine and amalgam. كل ما يكون الاكستنشن أكثر راح يكون الريتنشن أكثر. Retention is increased when placing the bin in non-parallel minor. هاي اللي قلنا الأورينتيشن، إنه أنا هل الأورينتيشن مالتي يكون parallel أو يكون vertical. إحنا إذا سوينا non-parallel minor راح يكون more retention but not excessive bending. بمعنى أنه أسوي bending كلش قليل راح ينطيني الريتنشن الكافي. الريتنشن is proportional to the number of the bin placed. بمعنى أنه الريتنشن يزداد كل ما ازداد عدد البن اللي نخليها، لكن النمبر of the bin increase راح يؤدي إلى side effect أو complication. من ضمن هاي side effect أو complication first إنه يصير creasing مثل ما قلنا، أو يصير fracture أو يصير crack بالدنتين and potential fracture increase. Available dentine between the bins will decrease. minimum inter bin distance لازم تكون من 3 إلى 5 مليمات بين البن والبن الآخر. strength of the restoration decrease، يعني أنا إذا زيدت number of the bin إيش راح يزداد عندي؟ راح يزداد عندي retention. إيش راح يصير عندي كسايد إفكت؟ إيش راح يصير عندي complication؟ راح يصير عندي احتمال crack أو creasing بالدنتين، احتمال fracture بالtooth structure، احتمال يصير عندي تقل strength of the final restoration. الفاكتور اللي تحدد لي البن بليسمنت، قلنا اكو عدة فاكتورات اثناء عملية البليسمنت اوف ذا بن، من ضمنها اللوكيشن، السايز اوف ذا بن اللي انا اسوي له سelection، النمبر اوف ذا بن. السايز اوف ذا بن الفاكتورات اللي تحددها هي الاماونت اوف ذا دنتين، ايش قد عندي دنتين اني باقي حتى اقدر اختار السايز المناسب، وايضا ايش قد اني احتاج amount of the retention، ايش قد احتاج retention حتى اني اختار السايز المناسب من البن. عندي بالماركت عندي عدة انواع من البن، الريجولار، المينيوم، المينيكين and المينوت. اللوكيشن and number of bin، هنا صور توضح عملية الكابينج of the cusp، أيضا توضح اللوكيشن of the bin. كل cusp احنا نعوضها bin راح ينطيني الريتنشن الكافي. اللوكيشن أثناء قبل عملية الانسيرشن أو placement of the bin لازم نحدد اللوكيشن. اكو فاكتورات تساعد determining البن هول location، من ضمنها الفاكتورات انه knowledge of the normal bulb anatomy and external tooth control، انه لازم نكون نعرف anatomy of the bulb من سن الى سن يختلف. المولر يختلف عن البريمولر، والبريمولر يختلف عن الكناين وعن الانتيريور تيث.
أيضا الاكسترنال توث كونتور، هل هو كونكيف هل هو كونفكس. أيضا الأكس راي أو الراديوغراف of the tooth تنطينا فكرة عن المورفولوجي مال التوث ستركتشر. أيضا الاناتومي of the bulb. periodontal probing أيضا يساعد في تحديد الاكسترنال توث surface. والبيشنت age أيضا من العوامل المهمة. Location. The pen should not be placed directly under the area of the contact ويا opposing teeth as restoration fracture under الإكلوزال لود. بمعنى أنه ما أخلي البن من منطقة الدايركت كونتاكت ويا الأبوزنج تيث. مثلا عندي lower 6 إذا دايركت كونتاكت ويا الأبر 6 المناطق اللي تصير بها دايركت كونتاكت لازم ما أخلي بها بن، لأن هاي المناطق راح يصير بها هاي سترس وما يؤدي إلى fracture. الإكلوزال clearance should be sufficient to provide 2 ملم من الأملجم over the pen. بمعنى أنه من أخلي البن لازم أضمن أنه فد 2 ملم من الأملجم يسوي لي cover للبن حتى أنه الثكنس هذا يكون كافي ما يصير fracture بالأملجم. البن holes should be positioned no closer than 5/10 إلى 1 ملم من to dental enamel junction أو no closer than 1 إلى 1.5 ملم للإكسترنال surface of the tooth. المعنى شنو؟ معنى أنه اللوكيشن مال البن يكون مو أقل من 5/10 إلى ملم من الدنتو انامل جاكشن أو مو أقل من 1 إلى 1.5 من الإكسترنال سيرفيس أوف ذا توث. يعني إذا أنت تريد تخلي الدنتو انامل جاكشن هو الجايد مالتك أو هو المحدد مالتك لازم تحسب فد 1 ملم عن الدنتو انامل جاكشن، أو لا أنت تريد تخلي الإكسترنال سيرفيس أوف ذا دنتين هو الجايد مالتك راح نخلي البن يبتعد عن الإكسترنال سيرفيس of the tooth ب1.5 ملم. هنا الصورة توضح لي اللوكيشن of the pin holes 1.5 عن الإكسترنال سيرفيس 1 ملم عن الدنتو انامل junction. Location and number. in general place one pin per lost cusp. بمعنى أنه كل cusp أنا أخلي بن واحد، لكل cusp أخلي بن واحد. We should place the pin in a flat surface and not in some level. بمعنى أنه أخلي flat surface أسوي flatness للsurface قبل لا أخلي البن، وأيضا ما أخليهم بنفس الليفل. extension into dentine and amalgam. إيش قد أني أسوي بين extension داخل الدنتين وإيش قد أخلي داخل الأمالجم. 2 ملم embedded in the dentine and 2 ملم إلى الأمالجم. But pen an area that receive a large mass of the following. The tip of the pen should be covered by 2 mm of the amalgam. Diameter of the pen increase retention, increase the retention in the dentine and amalgam. Tooth factor affecting the pen placement. شنو الفاكتورات اللي يحدد لي إياها التوث بموضوع البليسمنت of the pen؟ أول نقطة أنه الدنتين width 1 ملم من الدنتين is required to surround the pen. لازم يحيط له 1 ملم البن من كل الجوانب. Direction of the pinhole should be parallel with the outer surface of the tooth. So care should be exercised during the pin placement
when the tooth is rotated أو tilted. بمعنى أنه أنا من أريد أخلي بن لازم أشيك بالإكس راي، أيضا أشيك بالبروبينج، وأني أعرف المورفولوجي of the tooth، وأحدد direction of pinholes. لازم تكون parallel ويا الاكسترنال أو الأوتر tooth surface، خاصة بحالة التوث إذا بروتيشن أو tilted. النقطة الثالثة it should be away from the furcation area. Risk of the perforation into periodontal membrane is increased. منطقة البرفوريشن أو منطقة الفوركيشن area خاصة بالمولرز الأبر مولرز and lower molars. أكو منطقة يسموها منطقة الباي أو ترايفوركيشن اللي تفصل بين الروتات. هاي المنطقة دائما يصير بها perforation إذا سوينا insertion مو صحيح للبن. هنا الصورة راح توضح لنا أكثر عملية الانسيرشن. الصورة أي أحدد من البداية external tooth surface الدايركشن مالته، وعلى ضوء الدايركشن مالته راح أخلي الانسيرشن أو the pin راح يكون parallel ويا الاكسترنال سيرفيس حتى ما راح أسوي البرفوريشن. عندي problems اللي احنا نسميها possible problem ويا بن. أثناء عملية الانسيرشن أو the pin ممكن تواجهني بعض البروبلم، منها إنه يصير failure بالبن retained restoration. الwhole restoration come out with the pin، يعني إنه يصير failure كل البن اللي لازم له restoration ويؤدي إلى سقوط البن وسقوط الفاينل restoration. يصير عندي broken بالدرل أو broken بالبن خلال عملية الانسيرشن أو البليسمنت. البروبلم الثالث إنه يصير عندي لوز للبن، يكون not retentive، الهولز تكون large while we inserting the pin. penetration أو perforation للبلب and perforation للإكسترنال tooth surface. هاي أيضا من المشاكل أو البروبلم تصير أثناء عملية insertion of the pin. الفيلير of the pin retained restoration، الفيلير راح يكون ممكن يصير ب any of 5 different location. ممكن انه الفيلير يكون بالrestorative material fracture الأمالجم مالتي تنكسر، او لا انه يكون separation of the pin from the restorative material. البن يفلت من الأمالجم restoration، او لا يصير fracture بالبن نفسه. النقطة الرابعة يمكن انه separation of the pin from the dentine، يصير لوز البن داخل الدنتين، أو لا يصير عندي فراكتشر بالدنتين. هاي الخمس لوكيشنات ممكن إنه يصير بها فيلير بالدنتين. الفيلير أوف أمالجم ريستوريشن، بعد الأمالجم مالتي كملناها الأمالجم ريستوريشن يمكن يصير فيلير إنه يصير عندي secondary caries، ممكن الأسمس and marginal fracture، tooth fracture، improper marginal adaptation أو other reason ممكن تصير. هنا الصورة توضح لي الأسمس and marginal fracture بالأمالجم restoration. شكرا جزيلا.